يقول عالم السلوك ستيف مارابولي: السبب الرئيس لمعاناة الكثيرين في مجتمعاتنا الحديثة ومرضهم وتوترهم الزائد هو تعلقهم المرضي بأشياء لا يستطيعون التحكم فيها. في عام 1845 قرر الشاعر الأمريكي هنري ديفيد ثورو أن يهجر مجتمعه ويعيش في غابة اسمها والدن بوند، وعاش وحده بعيدا عن الناس لأن آراءه اللاذعة العنيفة ضد الحكومة الأمريكية كانت تخليه غير متقبل في المجتمع. وكان يرى أن الإنسان إذا ما قدر يعيش في مجتمع معين فعليه أن يقطع كل شيء يتعلق بهذا المجتمع ويبدأ من جديد. وكان يقول: البساطة البساطة البساطة، دع كل أمورك لا تزيد عن 2 أو 3 بدلاً من 100 أو 1000. هناك من يقول إن ثورو حالم، ما في حد يقدر يتحرر من روابطه ويعيش لوحده، لكن ثورو هو الذي ألهم كل حركات المقاومة السلمية في القرن العشرين مثل غاندي ومارتن لوثر كينغ. شو هو التعلق؟ أنك تتمسك بشيء ما وترفض التخلي عنه لأسباب عاطفية. ممكن الإنسان يتعلق برأي معين أو مكان أو علاقة عاطفية أو وظيفة أو حتى ممتلكاته. التعلق شيء عاطفي تماماً، ما يفرق إذا كان الشيء اللي أنت متعلق فيه مفيد أو مؤذي بالنسبة لك، لكن من غيره تشعر بالضياع وربما الخطر. هل التعلق مفيد أم لا؟ ما أحب الإجابات الجاهزة، لكن خلنا نضرب مثال. في إنسان متعلق بوطنه لدرجة أنه يضحي بحياته لكي يعيش الآخرون بكرامة، وفي إنسان متعلق بوطنه لدرجة التعصب الأعمى، الدرجة اللي وصفها الشاعر الجاهلي عمرو بن كلثوم لما قال: ونشرب إن وردنا الماء صفوا ويشرب غيرنا كدرا وطينا. هناك فرق كبير جدا بين الاثنين. هل يمكن أن يتعلق الإنسان بشخص لدرجة الأذى؟ أتذكر الآن الملحمة الشعرية العظيمة الإلياذة اللي كتبها الإغريقي هوميروس قبل زمن سحيق، وهو يصور كيف وقع باريس أمير مدينة طروادة في حب هيلين اللي هي كانت زوجة ملك مدينة أخرى، وهربت معه لمدينته. وكانت النتيجة أن جيوش الإغريق حاصرت طروادة 10 سنوات، مات خلالها آلاف الأبطال واحترقت المدينة المنكوبة، لكن باريس ما فكر أن يتخلى عن محبوبته. وأيضاً في مسرحية كليوباترا وأنطونيو لشكسبير نلاقي القائد الروماني ماركوس أنطونيوس وهو يتحالف مع عشيقته ملكة مصر كليوباترا ويتسبب بحرب أهلية ضد شعبه، تلك الحرب اللي انتهت بانتحاره هو وحبيبته. صحيح أن الحب قد يصنع المعجزات، لكن التعلق ممكن أن يجلب الكوارث. يرى أستاذ الفلسفة ديل لوجنبل أنه في أي نقاش فكري ومهما ادعينا الموضوعية ففي أعماقنا ما نقدر نفصل بين الأفكار والأشخاص، ويسمي ذلك بالتعلق الشخصي بالأفكار. مثلا لو كان في ندوة عن التطرف الإسلامي، فالطرف الأول يفكر بهذه الطريقة، بيقول: خصمي يؤمن بالفكر المتشدد لأنه إسلامي، والطرف الثاني بيقول في نفسه إن خصمي منحل لأنه ليبرالي. هنا يسأل لوجنبل: متى كانت آخر مرة رأيتم شخصاً يعترف بخطأ أفكاره أو حتى يغيرها؟ والحل كما يراه هو أن ننظر للأفكار مثل موضة الملابس. يعني ممكن الوحدة تشوف صورتها قبل 10 سنوات وتقول: يا الله كيف كنت ألبس اللون الأصفر الفاقع. وكذلك أفكارنا تتغير مع الوقت. في أشياء كنا نؤمن بها بشدة قبل سنوات والحين نؤمن بعكسها أو حتى ما نهتم فيها. هذا يخلينا أقل حدة في تقبل الأفكار الجديدة ويخلي عقولنا تعمل بطريقة أفضل. في الثلاثينات فكر عالم النفس جون بولبي وقال: ليش في أشخاص يتعلقون بعلاقات سيئة؟ يعني مثلا زوجة يضربها زوجها بشكل متكرر، ليش تكمل في هذا الزواج؟ هل لكي تحافظ على البيت والأولاد؟ يقول بولبي إن المشكلة تبدأ من الصغر، فكل طفل يتعلق بأهله
لأنهم مصدر الحماية له. طيب ماذا لو تحولوا لمصدر تهديد؟ ماذا لو ضربوه وشتموه باستمرار؟ هذا الطفل لما بيكبر وبيكون ناضج بيكون عنده شيء اسمه تعلق غير آمن بكل من حوله، فبيتحول إما إلى شخص عاطفي يتحمل الإهانة من الناس لأنه ما يقدر يتحمل آلام خسارتهم، وإما أن يصبح انطوائي وما يبغى يتعلق بأي شخص. أحياناً البعض يتعلق بأشيائه الخاصة ويرفض أن يتخلى عنها، يرفض أن يرمي أي ورقة أو يتخلص من أي جريدة قديمة أو حذاء أو لعبة، وبيته يتحول لمخزن كبير مليان بأشياء كثيرة لكن ما لها قيمة. هذا يعتبر شكل متطرف من التعلق ويسمونه التخزين القهري compulsive hoarding. والمأساة أن تعلقه هذا قد يكلفه علاقاته مع أسرته اللي يمكن يملون منه وقد يهجرونه. هل لاحظت في محيطك أن بعض الناس يحبون يلبسون ثياب من ماركة معينة أو يركبون سيارة من موديل معين؟ تعرفون كيف ينشأ هذا التعلق الغريب؟ لما شركة تسوق لمنتجاتها على أنها تخدم حاجاتك الشخصية أنت، وأفضل مثال على ذلك هو شركة أبل. يعني لدرجة أن اللي يستخدمون منتجاتها تراهم وكأنهم طائفة دينية أو كلت، لأن الشركة نجحت في إقناعهم بأن القيمة الحقيقية لها مو بالربح المادي بل خدمة مستهلكيها وأرضائهم. البعض يقول إن الإدمان هو شكل من أشكال التعلق. طيب لو أردت أن تعرف إذا كنت مدمنا على شيء معين أم لا، كمثلا استخدام الفيسبوك، فاسأل نفسك الأسئلة التالية: هل مدة استخدامك له تزيد مع الوقت؟ ما تقدر أنك أنت تتحكم بنفسك ومستمر في العادة حتى لو في آثار سلبية على حياتك، تهمل وتؤجل نشاطاتك وتشعر بأن وقتك ومجهودك يروحون على الفاضي، وحاولت أنك أنت توقف لكنك فشلت، وكل ما توقف تشعر بأعراض انسحاب مثل التوتر والضيق. هذه مش أسئلتي، لكنها أسئلة APA أو جمعية علماء النفس الأمريكيين، اللي يقولون أنك لو أجبت بنعم على 3 أسئلة فهذا يعني أنك مدمن على ذلك الشيء. وقد يكون الإدمان هو إدمان قراءة أو رياضة أو حتى عمل، مو بشرط يكون مخدرات أو أشياء ضارة بالصحة. في أمريكا ظهر مذهب اسمه مينيماليزم أو العيش بالحد الأدنى، وهي فكرة تدعوك للتساؤل: هل تحتاج لكل ما تملكه؟ لكي تجد إجابة لهذا السؤال طبق على نفسك قاعدة 90 يوم. يعني لو عندك شيء ما استخدمته من 90 يوم وما راح تستخدمه ل90 يوم في المستقبل، إذن أنت لا تحتاجه. ممكن مثلا أن المرأة يكون عندها 30 ثوب لكن عمليا ما تستخدم إلا 10. هذا المذهب ما يقول لك تخلص من سيارتك أو موبايلك، لكن يسألك: هل أنت تحتاج لكل شيء عندك فعلا؟ إذا اشتريت وأنت ما تحتاج فهذا يعني أنك في رحلة عبثية لتقتني المزيد من الأشياء، ووسط هذا البحث العبثي تنسى ما تحتاجه فعلا. هل التعلق كله خطأ؟ يعني أفهم أن الإنسان ما يتعلق بالأشياء المادية وما يتعلق بأشخاص مضرين، لكن الإنسان يحتاج إلى التعلق بأشياء جوهرية في حياته، يتعلق بأبنائه، بوطنه، بأحلامه. الإنسان لو ما تعلق بأي شيء بالمرة صح بيكون خفيف وبيشعر بالتحرر، لكنه بيصير مثل البالون اللي يطير دون وجهة. هذا اللي خطر في بال المفكر البريطاني كولين ويلسون في كتابه اللامنتمي، حيث يشعر الإنسان، يقول هو، عندما لا يتعلق بأي شيء نهائياً أنه ضايع، ما في بيت يرجع له ولا حد يحتويه، وبحسب تعبيره تصبح الحياة كلها منفى بالنسبة إليه. في رأيي ما في إنسان يقدر يتخلى عن كل شيء. كل واحد فينا يتعلق في شيء في حياته حتى لو ما اعترف بذلك، بقصة حب قديمة، بمكان سافر له، أو حتى بقرض بنك.
في حياة كل واحد منا قصة تعلق، وكل واحد منا من حقه أن يسأل شو اللي يستحق أتعلق فيه وشو اللي لازم أتخلى عنه. بتقول الروائية لايونيل شريفر في روايتها We Need to Talk About Kevin، تقول البعض يتجنب أن يتعلق بشيء لأنه يخشى أن يخسره في المستقبل. هذا يعني أنه يتجنب الحياة نفسها.